لسه هتحلى والله بكرة مصيرها تروق، وسيبك انت كله هيتعدل وتفوق. بنتعلم من غلطتنا مادام عايشين، مفيش كدبة في الدنيا دي تعيش لسنين. هتيجي كده تيجي كده يعني فيها سين وجيم، الصراحة بقى كده كل ده جو قديم. ربنا سترها ياما امشي دغري في السليم، كفاية كفاية كده كتير. السلام عليكم، مساء الخير ولا صباح الخير، ça dépend وقتاش راكم تشوفوا هاد la vidéo. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وفي صحة جيدة وفي احسن الاحوال، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم درت لكم فيديو جديد لكسر الروتين، نخرجوا شوية على المحتوى. واليوم بدلت الدار، بدلت كلش، اليوم ديتكم لدارنا. voilà مرحبا بكم، تجوا تتقهواو معانا هنايا. قهوة الله الله من يدين ميمتي الغالية، ان شاء الله ربي يحفظها لي. وهاد الطله هادية كيف كيف من الطاقة تاع دارنا bien sûr، يعني عندنا بزاف تواقي. هاد الطاقة جاية الفوقه كامل في السطح، اكو تعرفوا الديار هذاك التصميم تاع الديار تاع بكري وكامل. voilà هذه هي الطله هايلة، تنحي الغمة، طله directement على البحر، على ال port d'Alger. يعني دزاير من الطرف للطرف كامل تبان من الفوق حتى للتحت كامل كيما راكم تشوفوا. وغدوه من داك كانت الجمعة، كيف كيف كان روتين هكذا كالعادة كيما كامل البيوت الجزائرية. و l'après-midi ضربتنا في راسنا نخرجوا انا وبناتي وبنت اختي. eh ben قلت لها هيا نتكلوا. اصلا وين نسكنوا حنايا يعني كامل المرافق قرب لينا هنايا، ما نقولكمش وين رحت، يعني اللي تعرف البلاصة هي اللي تقول لي. بنات Alger باينة بلي تعرفوا البلاصة وين. اصلا هاد البلاصة يجوها يعني من كاع البلايص partout، حتى يعني كاين حتى القور هكذا les immigrés منا. mais وشنو اليوم كي رحنا صبناها روعه، صبناها فارغة ماشي معمره بزاف، en plus sécurisée. نشفى بكري كي كنا نجيو، كنا صغار هنايا كنا نجو بزاف بزاف، كانت الدعوة ماشي sécurisée. mais كي دخلت انايا لهنا لهاد الغابة اللي كنت تشوفوا فيها، كي دخلنا سقسيت قلت لهم est-ce que sécurisé ولا، parce que كانوا معايا البنات وكنا غير حنا في حنا كنا وحدنا، c'est normal parce que الدعوة خالية. وكيما راكم تشوفوا قالوا لي راهم دايرين les caméras في الشجر، يعني امشي وما تخافيش كاش حاجة كاينه ولا كاينين les caméras. قلت لكم كانت الجمعة l'après-midi، كانت 3 تاع العشية هكذاك، كانت الدعوة فارغة ولا غير تستغلوها تاخذوا راحتكم. d'ailleurs لعبنا حتى الغمايضه، كملوا معايا الفيديو ودوك تشوفوا. ولا غير يعني هكذايا حبيت نفيلمي مقتطفات، وهنايا حبيت نبان معاكم quelques secondes برك، parce que كاين بزاف كاين اللي سقساوني قالوا وقتاش تباني معانا، كاين اللي سقساتني قالت لي شحال في عمرك، يعني شحال وحده حبت تعرف شحال في عمري. voilà هادو هما les détails. انا في عمري 40 سنة وعندي 3 دراري، راني عاودتها لكم شحال من خطره في les vidéos، وراني زدت وريت لكم حتى هكايا وجهي، وريت لكم بزاف عفايس. المهم voilà انايا قلت لكم كنت مع بناتي. bon ما تنمروش عليا باش نتفاهموا، انا انسانه عادي كيما انا كيما نتوما، يعني بنت معاكم هكذايا naturelle بخماري اكيد، يعني هذه هي. قلت لكم هي معايا هنايا ماريا ونوال وبنت اختي تاني، هكا l'âge كيما تاع بنتي الكبيرة. mais كي خرجوا معايا ما يحسوش كامل حتى هما مع يماهم ولا بنت اختي تحس روحها راهي مع خالتها، ولا يحسوا روحتهم راهم مع اختهم الكبيرة، puisque ندير لهم قسطوهم، نقصروا، نضحكوا، نلعبوا، يعني في حدود المعقولة. كنت تعرفوا حنايا les Algérois برا يعني في الزنقة تاعنا كيفاش، كيما هنايا خدينا راحتنا للاخر parce que ما كان والو. استمتعنا بهذوك المناظر الطبيعية، حباكم تغولاكسي واحد ال relaxation ولا اروع. على بها يقول لك شوفي ربي سبحانه خلقنا من تراب، وكي نكونوا هكذايا يعني في الطبيعة هكذايا الشجر، شوفوا هذاك الورق تاع الخريف طايح. partout. عباك تحسي تاني باللي نحسو يعني كيفاش نقولوا، وقيلا كو فهمتوني يعني. شحال نكره كي تروح لي الهضره، normalement راكو فهمتوني وخلاص. يعني نولوا للطبيعة تاعنا، نحسو بواحد الراحة نفسية ما شاء الله. هنايا كاين واحد الحوين تاع هكايا تبيع لاتاي، القهوه، الكاطو، هاد العفايس، كل وحده واش شرات. كاين اللي شرا غازوز، كاين اللي شرا، انا شريت un thé هكايا انا وبنت اختي، وقعدنا غير زقزقات والعصافير. voilà، كاين تاني هكذايا restaurant جاي هكذا في واحد الكوينه، تاني عنده الماكله، les sandwichs وكامل. bon، على بالي بلي الناس اللي ساكنين في Alger وما جاورها من مدن، على بالي بلي عرفوا البلاصة وين وجاو ليها pas mal de fois. شوفوا هاد البني واش شريتو من تما، شوفوا شحال بنين فيه الداخل، هذيك الكراميل هذيك بنه عجبني، مخدوم بال gâteau BIMOI على حسب ال goût. يعني ناكل وقعد عقلي يفرز في les ingrédients واش كاين الداخل. فيه gâteau BIMO وفيه lait concentré. كي تكوني هكذايا خرجتي شوية وبدلتي وال moral ديالك يعني راهو في استرخاء وكامل، عبالك اللي تاكليها تجيك بنينه. تاكلي خبز بالفرماج تحسي روحك كليتي اللحم والدجاج والحوت وكليتي يعني قلب الحبه. وكي تكوني يعني démoralisée وال moral ديالك هابط وهكذايا triste ولا، شوفي يحطوا لك اللحم من الدجاج، يحطوا لك خير ربي، والله ما تستبنيه والله. يعني هكذا خرجه صغيره، خرجنا شوية بدلنا كيما نقولوا طاقه، جددنا الطاقه، يعني درنا طاقة جديده، طاقة ايجابية اكيد. هنايا انا نوري لكم درنا ماشي tatouage، هذاك اللي ما يروحش ولا لا لا، هدايا قالنا يعني une semaine ولا يروح. بدلنا قلنا هيا معليش، حنا خرجنا حوسنا خطره في الزمان، الواحد هكا يبدل معليش. pourtant رانا شوفوا انا غير هنا juste، يعني ماشي بعيدة على الدار وين راني، يعني زلقه راكي تما، mais ولا غير ça change. pourtant انا قلت لكم ça fait des années et des années ما جيتش بالك، يعني كي جيت هنا تفكرت هذاك الحنين تاع صغري، كي كنت نجي هكذا مع دارنا مع خواتاتي كنت صغيره، ولا غير عبك كبرنا، ها كبرنا تمتم. والله كي تقعدي هكذا تشوفي روحك تقولي ايه كبرت، دوكا راني جيت وراني مع بناتي. كنت نجي هكذا انا كنت صغيرة، دوكا راني مع بناتي، ومنا الدنيا هذه داتنا وجابتنا الحمد لله. هنايا وريت لكم شوية فوين les animaux. شوفوا هنايا شو يقولوا له، سلطان الغابه. Normalement سلطان الغابة هاوليك السبع. والله هذاك des fois تحبي تعيشي هكذايا في عالم بعيد على البشر، تعيشي هكا وسط الحيوانات. bon، ماشي الحيوانات المتوحشه bien sûr، هكذا هاد الحيوانات المتوحشه غير من البعيد لبعيد، وهكذا مع العباده. هادوك الناس المتوحشه هكذا عيشي معاهم غير هكا من البعيد، ديري بينك وبينهم حاجز هكايا بالحديد، ويا ربي فهمتوني. المهم شوفوا شوفوا ذاك الزين، vive الحيوانات وهما يعني ربي خالقهم هكذايا بالفطره، يعني ماشي هما متوحشين بصح ربي جعل فيهم هاد الفطره. حنايا عباد يعني ناس ربي الفطرة تاعنا خلقنا عاقلين وواعيين وعطانا العقل وعطانا، بصح نحبو نديرو يعني كيما هكذا الحيوانات المتوحشه، نحبو نولو متوحشين في الوقت اللي رانا فيه الا من رحم ربي. المهم يعني رانا برك قصارين، ما جيتش باش نعطيكم طاقة سلبية، يعني هاد الشيء رانا كامل عارفينه، و juste هاد الفيديو هكذا باش نرفعوا المعنويات تاع بعضنا. بدلنا تاني شوية هكذا في المحتوى، كل خطره يعني ساعة على ساعة، ماشي كل خطره نبدلو نخرجوا هكذايا على في المحتوى، وان شاء الله برك يكونوا يعجبوكم هاد les vidéos. هنا كنت تشوفوا هذاك الفلامينغو، شوفوا سبحان الله، راقد على رجل وحده. هنايا حاشاكم الحمار، يعني من. من les favoris تاع les animaux تاعي، يعني من الحيوانات المفضلة عندي الحمار والحصانه. والله هكا نحسو عاقل gentil بزاف. هنايا هذا وقيله واسمو الظبي، normalement الظبي هذا الحيوان. شوفوا خلاص bon، هنا دوك نقول لكم وين راني من الاخر. هنا راني في jardin d'essai تاع الحامه، اللي عرفتها normalement كتبتوها لي في les commentaires، واللي ما عرفتهاش راني قلتها لكم. انا يا بنتي طاحت على المباشر، والله هدرت طاحت، قلت لها واش بك رحتي فيها اليوم؟ Voilà، فرحوا فرحوا فرحوا، قاعدين غير يقولوا لي صحة ماما، الله يعطيك الصحة ماما، parce que عندي شحال ما خرجتهمش. وننصحكم يعني تروحوا تبدلوا. قلت لكم شوفوا انا حتى هاد الحيوان هدايا القرد تاني، هذا من سلالة القردة، ولا غير ستو dégoûté مسكين كاره يخمم، قاعدة نضحك عليه. شوفوا سبحان الله. وهذه الحاجة المليحة هكا كي نبدلو شوية، والله تقعدوا غير تسبحوا يعني الله سبحانه في الخلق ديالو، كيفاش خلق هاد الحيوانات، الطبيعة، كل واحد كيفاش. والله العظيم غير قاعدة غير نسبح سبحان الله العظيم. شوفوا عندنا يعني واحد ربي سبحانه راهم عيشنا في واحد الكون ولا اروع، برك احنا ماناش نعرفو نعيشو، ماناش نعرفو نستغلو هاد الحياة تاعنا. لو كان يعني جينا نعرفو نعيشوها ونستغلوها ونشوفو خلق الله ومنا، والله لو كان بالك ما راناش عايشين هكا تعبانين، بالك النفسية تاعنا هكا تكون تعبانة ولا. و le savoir-vivre يعني اللي هو فن العيش، باكم بامور بسيطة تقدروا تعيشوا حياتكم، تعيشوا la belle vie. يعني هذا صباح ça se passe dans la tête، في راسكم. شوفوا نتوما واش راكم حابين. هنايا كنت تشوفوا خرجنا وفجأة خرجنا ميكي ماوس. هنا نسكت شوية باش تبعوا معايا هاد المقتطفات. انا هي وين هنايا قال لك نلعبوا غميضه. ايوا قلت لهم عام نطحتو ماشي نلعب غير غميضه، لعبت لا نديرهم كاع. مالا جات في بنت اختي هي اللي كانت هي اللي غمضت، تخبينا لها، انا تخبيت انا مور شجرة، وبنتي نوال ما باش تاني وين تخبات. وماريا كانت زعفانه، راحت قعدت فوق واحد البون، قالت لك انني عيانه ما حبش تلعب معانا، هاي بها لعبنا وخليناها. المهم والله واحد الاجواء عباك تعاودوا تولوا. انا هنايا يعني اليوم والله حسيت روحي وليت للطفوله تاعي، قعدنا نلعبوا واحد قريب ساعة وحنا نلعبوا. Voilà كانت هذه الفيديو تاع نهار اليوم، كنت معكم spontanée 100%، يعني كنت معكم تلقائية. ان شاء الله تكون عجبتكم، لا عجبتكم ما تنساوش تدعموني، خلوا لي like، خلوا لي j'aime و commentaire bien sûr. كالعادة راني نهضر مع الناس اللي تحبني وراهي تدعم فيا، والله هاني يعني على جالكم بنت هكذايا في هاد la vidéo باش تشوفوني، باش تزيدوا تقربوا مني اكثر. وانتم كملوا معايا هاد المقتطفات حتى تضحكوا شوية. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام. 14 15 16 17 18 19 20 اللي مورايا واللي قدامي ما كاش اللعب. اكيد تكون في الماء الغش حرام. والله ما تخافي قولي لي. نخرج. سمعت خربيشه من هيك. خمسة. رحمة جبدها ربي راحت منها. انا على بالي والله. اي معاك. ماش مع حوسي. وراحت. قولها dépasser 5 minutes خلاص. راني نحوس مين رحت وين حصلت رجلك؟ هيا وين حصلت رجلك؟ بعدي خليني نسلكها، بعدي وريني نشوف وين حصلت رجلك؟ هادي كيفاش دخلتي تم فهميني؟ اصبري نروح نجيها لي من هيك، اصبري. لو كان امك ما صبتكش.